هذن العطور من افضل العطور النسائية، لحد الان ماكو شخص ما انعجب بيهن من ناحية الثبات ومن ناحية الفوحان، كلش راقيات. اذا تردون تعرفوهن تابعوا نهاية الفيديو. مرحبا، واحدة من المتابعات قالت ليش تعطي بس عطور رجالية؟ هم نريد احنا عطور نسائية. تدللين ومن عيوني. اليوم راح احكيكم عن عطور من افضل العطور النسائية، مو افضلهن لا، ولكن عطور كلش راقية. لحد الان ماكو واحد ما انعجب بيهن، بس لا تنسون العطور اذواق، يعني مو شرط تعجب جميع الاذواق، ولكن عطور راقية بشده. قبل لا اقول لكم شنو هالعطور، اريد من عندكم تضغطون على هذا القلب الاحمر، واريد تشتركون بالقناة حتى توصلكم فيديوهاتي. تعالوا خلينا نشوف شنو هاي العطور. العطر الاول هو ايلي صعب من شركة جوفيدان السويسريه، والعطر الثاني كريستال نوار فرزاشي هم من شركة جوفيدان السويسريه. طبعا من ناحية الاجمل هذا يكون اجمل، من ناحية الاكثر ثبات وفوحان هذا اكثر، ولكن اثنينهن ثبات وفوحان.